السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس توبوغرافي فاسيل. الدرس ديال اليوم غادي يكون على نيفلمون ديريكت. نيفلمون ديريكت علاش كنديروه باش نحددوا لالتيتود ديال واحد لو بوين اولا ديفيرونس لالتيتود ما بين جوج ديال لي بوين اولا باسم اخر الدينيفلي. ياك باش اننا نبراتيكيو هاد النيفلمون ديريكت في التيران ديالنا اشنو كيخصني تريبي اباري نيفو او ميل هي واحد الان كتكون فيها ليشيل مثلا بالمتر ولا سنتيمتر اولا ديكامتر، في الغالب كتكون بالديكامتر. ياك باش اننا كنبراتيكيو هاد النيفلمون ديريكت. اشنو الغايه من النيفلمون ديريكت؟ قلنا هو انني كنحاول نجبد واحد لالتيتود ديال واحد البوين اولا ديفيرونس d'altitude ما بين جوج ديال لي بوين. مثلا انا عندي هاد زد دو ا كتساوي لي مثلا 450 متر. كاين اللي غادي يقول لي زد علاش كتبتي زد، علاش ما كتبش ا، علاش ما كتبش بي، علاش ما كتبش سي. زد كنعنيو بها لالتيتود ديال واحد لو بوين. كاين اللي غادي يقول لك شنو هي لالتيتود. L'altitude هي لا hauteur ديال واحد لو بوين بارابور او نيفو موين د لا مير. يعني فاش كنقول زد تاع لو بوين ا هي 450 متر، يعني ان لو بوين ا مرتفع على نيفو موين د لا مير 450 متر. ياك هنايا كنمشيو للتيران وكنديرو اللوفي ديالنا. كيفاش كنديرو هاد اللوفي ديالنا؟ واحد الحاجه واحد سبيسيال كتكون في النيفلمون ديريكت، اننا ما كنستاسيونيوش لو بوين، كنستاسيونيو بين لي بوين. مثلا ها ا ها بي، ما ستاسيونيتش انا ا ما ستاسيونيتش بي، ستاسيونيت بيناتهم وكنجي كندير واحد الفيزي هنايا وواحد الفيزي هنايا، ولكن هاد جوج ديال الفيزي عندهم واحد السميه. ياك عندهم واحد السميه. مثلا انا تخيل معايا كنت غادي في هاد لو سونس، ياك كنت غادي انا في هاد لو سونس، ياك شوف معايا غادي هاك، يعني ها اللور ديالي بقى اللور وهاني غادي لقدام. دونك انا هاد لي فيزات كنسميهم واحد السميه. يعني اما دابا انا غادي لهاد الجهه دونك غادي تكون عندي هي ليكتور اريير كنسميها ليكتور اريير، وهادي كنسميها ليكتور افون. حيت انا غادي هاد ليكتور بغيت نخليها ورايا وهاد ليكتور غتكون قدامي. كنشوف كنفيزي هنا كنشوف تنقرا مثلا باغ اكزومبل قريت في ليكتور اريير كان فيها مترو 70 مثلا مترو و 70، ولا نجي في ليكتور افون غنقرا مثلا 0.40 مثلا 0.40. كيقول لي في هذا النيفلمون ديريكت باش انك تعرف الديفيرونس دالتيتود كدير واحد الحاجه اللي هي هاد العلاقه هادي اللي هي مثلا بغينا حنايا دينيفلي. اش كيقول لك اش كيساوي؟ كيساوي ليكتور اريير موان ليكتور افون. ياك ليكتور اريير موان ليكتور افون، يعني هادي موان هادي. ياك هذا مزيان. يعني كندير ابليكاسيون نيميريك 70 موان 0 40 اشنو كتعطيني؟ مترو و 30 متر. دونك دينيفلي ما بين هاد لو بوين وهاد لو بوين هي مترو و 30. ياك واخا انا عرفت دابا كيفاش نقاد دينيفلي، كيفاش العلاقه اللي كتخليني نجبد دينيفلي. انا بغيت عندي هاد الزد هادي، بغيت هاد الزد ديال لو بوين بي. شوف معايا كاينه واحد الطريقه بسيطه علاش. شوف معايا واحد الطريقه بغيت نقول لك علاش انت كاع كتزيد علاش انت كتنقص. شوف معايا عندي هنايا انا اش بغيت زد ديال بي. ياك دونك بغيت انا هاد بي هادي الزد ديالها عندي ا. شوف فيها عندي هاد الخطوط هادو كيف ندير انني نوصل من ا لبي. شوف مشيت حتى وصلت هذا ونعاود نمشي معاه وانا ننزل. دونك اشنو كنت هنايا كنت في زد دو ا. ياك كنت في زد دو ا. اش كنزيد عليها؟ كنزيد عليها ليكتور اريير حيت انا طلعت هكايا ومشيت ونعاود ننزل وكنقص منها ليكتور
افون. ياك غنجي لابليكاسيون نيميريك تاع هادشي. زد دو اي شحال هي 450 بلوس هادي ليكتور اريال هي مترو و70 ياك ليكتور افون هي شحال؟ هي مترو و40 هي 0.40 عفوا ياك 450 بلوس مترو و30 كتساوي ليا 451.30. دونك هادي زاد ديال بي. باش انني كنتيقن من ان هاد النتيجه صحيحه شوف فيا اش قلت لك انا زد دو اي شحال 450 ياك وقلت لك هادي مرتفعه على سطح البحر ب 450 متر وهادي كاينه فوق منها. دونك العدد اللي بغى يكون هنايا خصو يكون كبر من هاد العدد اللي كاين هنايا. يعني 450 خصني انا باش الا بغيت نلقى زد دو بي خصني نلقى واحد العدد كبار من 450 اللي هو هذا 451 30 ياك هذا هو زد دو بي. زد دو بي قلنا زد دو بي كيساوي 451.30. وشوف فيها كاينه واحد الحاجه اخرى. هذا الخط هذا اللي مرسوم متقطع بالاحمر هذا الخط هذا اللي مرسوم متقطع بالاحمر اشنو كنسميوه؟ كنسميوه واحد السميه اللي هو لو بلان دو فيزي. لو بلان دو فيزي علاش كيليق لينا هذا البلان دو فيزي؟ ياك اشنو كيليق لينا؟ هذا السؤال. علاش انا بغيت نكتفي انايا بعد وليني عندي هذا البلان دو فيزي فاش كيليق ليا؟ شوف فيها فاش. تخيل معايا نتايا خدام في الطيران هادي هي ستاسيون ديالك جي شي فيديو واحد الريفيرونس هنا ار اف ياك هذا هو اللي عندك الزاد ديالو وانت مستاسيوني هنايا شتي هاد لو بوان شتي هاد لو بوان شتي هاد لو بوان شتي هاد لو بوان اجي لو بوان ا اجي لو بوان بي اجي لو بوان سي اجي لو بوان دي. انا بحال كتشوف دابا نتايا من السما كتشوفني من التحت يعني فيو اون بلان فهمتي؟ فيو اون بلان هادي فيو اون بلان. انا شنو كندير هنايا دائما هاد لو بلان دو فيزي باش كنكون كندير باش بعدا هاد لوبيراسيون دابا اللي كندير هاد البروسيدور هادي الغاليونمون. شنو هو بعدا الغاليونمون؟ الغاليونمون هو انني كنكون في واحد البلاصه وكنلوفي بزاف ديال البوانات دونك كنرايوني بزاف ديال البوانات فهمتي؟ ممكن تكون وحده ممكن تكون جوج فهمتي ممكن تكون ثلاثه على حسب النيه وعلى حسب الخدمه ديالي. انا هنايا كندير غاليونمون فهمتي لهاد البوانات ا بي سي دي كندير لهم غاليونمون ولكن عندي واحد الريفيرونس هنايا فيه الزاد ديالي مزيان ياك هادي لاباراي نيفو ديالي هادي لاباراي نيفو هي هادي. انا باش كيف على هاد البلان دو فيزي كينقص عليا شويه الحساب. اشنو كندير؟ اشنو هو بعدا البلان دو فيزي؟ البلان دو فيزي هو الزاد باش انني نوصل هنايا هي هاد الزاد دو ا كنزيد عليها هاد ليكتور اريير. دونك باش نقول لو بلان دو فيزي او بي في اشنو كيسوى؟ كيسوى زد دو ا بلس ليكتور اريير. ياك هذا انا قلت لك انني بغيت نبقى انايا في هاد لاستاسيون غاديش نتبدل منها وبغيت نلوفي هذا. دونك هذا البلان فيزي بيبقى عندي نفسه حيت ما غاديش نبدل الريفيرونس بيكون عندي نفس الريفيرونس. راه نحسبها لها هذا شحال بغيعطيني؟ بغيعطيني 450 ونزيد عليها مترو و70 450 نزيد عليها مترو و70 هي 451.70 متر. هذا هو لو بلان دو فيزي ديالي ياك. شوف معايا واش بينات ليا اشنو كنقول لك انا ان زد دو بي الا بغيت انا زد دو بي كي كندير زد دو ا بلس ليكتور اريير و ليكتور افون. انا ليكتور افون اللي كنشوف لقدام هي اللي كتبدل عندي. دونك اشنو خاصني هنايا عندي شوف اشنو عندي هنايا شوف عندي موا ليكتور افون اللي هي كنشوف ديما لقدام وكتبدل عندي. دونك اش بغيت ندير؟ مثلا الا بغيت انا لاكورد نتاع زد نتاع ا اش بغيت ندير؟ بغيت ندير موان ليكتور افون ديال ا وهنا بغيت ندير موان ليكتور افون ديال بي ولا بغيت ندير موان ليكتور
افون ديال سي، ولكن ندير موان ليكتور افون ديال دي. فهمتيني هنايا؟ دونك غيبقى عندي نفس لو بلون فيزيت اللي هو ما غاديش يتغير ليا حيت انا كاين في نفس لاستاسيون، ما غاديش يتغير ليا، وبغيت نمشي بغيت نبدا كنقص. مثلا في هذا لو بوان بي هنايا شنو هو سميتو ليكتور افون ديالها هي 0.40، وبغيت نقص منها هذه، نقص منها 0.40 عطاتينا 451 30 اللي هي هادي، وبغيت نبقى خدام. فهمتيني؟ عاوتاني باش انني نلقى لا ديفيرونس دينيفلي، لا ديفيرونس دالتيتود اللي هو دينيفلي ما بين جوج ديال لي بوان وعندهم بجوج الزد ديالهم. مثلا عندي انا سميتو هاد لو بوان ا، وعندي هاد لو بوان بي. هاد لو بوان بي هادي الزد ديالها هو 500، وهادي الزد ديالها هي 490. ياك انا باش كنلقى دينيفلي ما بين جوج ديال لي بوان باينه، كندير عمليه الفرق ساهله. اش بغيت ندير زد دو بي موان زد دو ا. اش بغاتعطيني 500 موان 490 بغاتعطيني 10. دونك هذا الدينيفلي هو 10 ما بين جوج ديال لي بوان. هادي بالنسبه لي عندي جوج ديال لي كونط، جوج ديال لي بوان، بغيت نعرف الديفيرونس دالتيتود بيناتهم. اما بالنسبه لي ما عندي لا كونط لا هو لا هو، واخا ما تكونش عندي زد دو ا، ممكن ندير لوفي نشوف ليكتور اريير ونشوف ليكتور افون ونعرف الدينيفلي بيناتهم. هي لا ديفيرونس ما بين ليكتور اريير وليكتور افون اللي هي هادي اللي قلت لك. ها هي تعقل معايا، ها ما بغيتش نمزح باش ما نفوتش لك حتى شي معلومه. هاي الدينيفلي ديال ليكتور اريير ولا ليكتور افون، او لا انت عطيني بطريقه اخرى. الدينيفلي هو زد مثلا بالنسبه لهادي هي زد دو بي موان زد دو ا. شتي شحال ساهله؟ ما تحتاجش انك تقاتل معاها ودير شي حاجه اللي ساهله بزاف. صافي هادشي اللي كاين قلنا. وضروري واحد الحاجه بعدا باش ما ننساهاش، هاد البورتي هادي تقريبا يكونوا متساويين، وما ديباسيش بهم 100 متر. ما ديباسيش 100 متر باش ملي كانوا لي بورتي صغار وقد كيكون لوفي بريسي. فهمتي؟ وبالنسبه ان النيفيلمون ديريكت بيان سور كيكون بريسي كو نيفيلمون انديريكت. علاش؟ حيت لاباري نيفو ما فيهاش بزاف ديال لي فونكسيون وكذا، باش ما كيكونش فيها لي زيرور بزاف، كيكونوا فيها عقلالين بزاف. داكشي علاش كيكون داكشي زوين. وبهنايا كنكونوا سالينا الدرس نتاع نيفيلمون ديريكت. اما بالنسبه للكالكول والكومبونساسيون كذا غادي نديروها من بعد ان شاء الله، ونتمنى تكونوا توفقتوا في الفهم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.